السلام عليكم ورحمة الله خوتي المشاهدين، ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نجاوب على بعض الاسئلات المتتبعين ديالي. وشحال من واحد كيسولني، كل واحد كيسولني سؤال هنا. اليوم غادي نجمع كاع الاسئلة كاملين ان شاء الله، وغادي نحطو في هذا الفيديو هذا باش تفهموا على من هاد الاسئلة. غادي تتبعوا معايا ان شاء الله، والعواشركم مبروكه. اليوم كانوا الناس اللي كيسولوني على الحانوت، واش مازال عندك الحانوت، فين وصلتي مع الحانوت ديالك؟ يعني حيت كما كتشوفوا كانت عندي الحانوت ديال الاواني، كنت كنبيع ونشري فيها شوية يعني نبيع ونشري وداكشي، ولكن مع الاسف يعني كانت واحد جات مع كورونا وكان نبيع ونشري يعني قليل، وتأزمات القضية يعني في ديك اللحظة هذيك. يعني دوك الناس اللي صايبوا لي داك الله يجازيهم بالخير، مازال كندعي معاهم يعني بالليل وبالنهار، الله يجازيهم بالخير والله يجازيه بالخير. يعني اي واحد تعامل معايا ولا اي واحد كاع ولو بكلمه طيبة، الله يرحم ليه الوالدين والله يعطيه ما تمنى في هاد العواشر. المهم اسيدي الحانوت ما بقاتش، لان الكرا كان كيدير كريت بواحد الثمن يعني غالي ب 9000 ريال، وداك الحويجات اللي عندي ما كانوش كيجيبوا، يعني كيخلصوا الشهر، ما كانوش قادرين يخلصوا الشهر. ومع ذلك اضطريت انني نجمع ديك اللي عندي ونحطو عندي في الدار. يعني كنت كنخرج للسوق، ولكن يعني تاديت بزاف. داك الخرجه كانت في الصيف وكنخرج، وكانت الكروسه يعني كانت سخونة، وما نقدرش يعني نجلس واحد المدة في السوق، وكان الصهد وكان كذا، يعني تما تزادوا ليا les escarres، يعني تألمت بزاف ديك اللحظة ديك الفترة هذه. لهذا انني ما نقدرش لا نبيع لا نشري لا ندير حتى شي حاجة. المهم، وبالنسبة للناس اللي كيسولوا، هذا سؤال بالنسبة للحانوت. هذه من جهة الحانوت انا فين مشات الحانوت مع الازمة، المهم انتم سمعتوا. وكاينين الناس اللي كيسولوني فين وصلت الصحة ديالك. الصحة ديالي مازال كما كانت، الصراحة ما كانش شي تحسن ولا شي حاجة، يعني الحمد لله. يعني مازال داك الشلل النصفي ومازال ما كنحس لا برجليا لا حتى شي حاجة. الانسان يعني الحمد لله على كل حال، هادشي اللي كتب الله. وكنتمناو من ربي سبحانه وتعالى يبان شي طب يعني مجهد برا ولا شي حاجة يساعدنا، حتى شي واحد نمشيو لبرا ولا شي حاجة تما. فاش مازال يعني كنسولو كنلقاو يعني راه الناس كيتداواو تما، يعني في حال تركيا، في حال فرنسا. المهم هاد الجوا هادو اللي مازال كتداواو الناس في هادشي ديال العمود الفقري. اما المغرب راه ربنا خلقتنا ما كان حتى شي حاجة، ديال ال contrôle ديال هكا صافي. المهم ديك الهضرة راهم ديال السبيطار راكم عارفينها، هادي من جهة. والسؤال الثاني، واش عندك وليدات؟ فعلا انا مزوج الحمد لله، عندي ولد يحيى يحيى ابو علي ابو يحيى. بزاف ديال الاسئلة ما نطولش عليكم اخوتي، بزاف ديال الاسئلة كاينين وبزاف غادي نجاوب عليهم ان شاء الله في الحلقة اخرى. نشوفكم في فيديو جديد، ونتمنى نكون خفيف ظريف على قلبكم اخوتي، وقبلوا علينا في هذه البساطة وهذا الشيء هذا. ونشوفكم في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله.